السلام عليكم، تحية صباحية، تحية صباحية لكل المتابعين قناة مربي الحيوانات. جولة في الحديقة صغيرة وبسيطة، الجميع يشترك في القناة ويتابعنا. مرحبا بكم. شوفوا كيفاش دايرة هذه خاوتي، روضة كبيرة دايرين فيها الماء، هذه نستعملوها في السقي. نعم، شوفوا واش رانا دايرين لها. نعم، مخرجين فيها كيما هكا جابة، ومن هذه نسقو بها الاخر، نسقو بها هاد الساقية كيما نقول حنا، نقولو الساقية. وهذه ثاني تاع النعناع، شوف تاع النعناع والدبشة، شوف والسلق هذا هنا ثاني تاعها مليحة كيما هكا. شوف هاد الطريقة ثاني فاتحين لها منها ثاني. هادي تنحى هادي برك، هادي تنحى هادي كيما هكا وتولي تسقي. زيد ثاني هادي ثاني، كل وحدة وحدها خوتي. شوفوا ما شاء الله، هادي مفتوحة direct وخير، راهم دايرين لها ال sachet هنا، شوف مسكرينها بها. هذه خاصة بهذه، هادو ثاني منا كل وحدة فيها. شوفوا خوتي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف هذه ثاني فيها هذه، شوف كي تجي تسكر دير كيما هكا وخلاص. هذه راه كاع مخدومة كيما هكا. شوفوا خوتي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا خوتي، اما القطط تلاقين راحتهم هنايا، صايبين راحتهم. هنا ثاني كيما هكا، هاد الساقية تاع الدنجال، الدنجال والفلفل اخوتي. شوف هذه الفصة خوتي، اللي يعرف الفصة كاين اللي يعرفها، مأكولات تاع الغنم هذه. وهذه البيوت بلاستيكية، شوف شوفوا كيفاش دايرين لها خوتي، شوفوا كيفاش دايرين لها. شوفوا كي الطرة داخل، هذه تاع البصلة في الشتاء باش تشد روحها خوتي، باش تطلع تلقى الدفا تطلع مع الشتا، راه البرد هذيك هي باش تطلع. كان تخليها في البرد تموت، دير لها تقمها باش تطلع ليه. هذا الدنجال شوف الله يبارك، هو مخرج ما شاء الله تبارك الرحمن. عندنا القسم تاع الغنم الله يبارك ما شاء الله. شوف ومنا كل قسم وحده. هذا فاني الدجاج خوتي، هذا قسم الدجاج خوتي، هذا الكوخ تاع الدجاج، هذا كوخ الدجاج خوتي. داير لهم البيضة وين كلش كيما كاين ولا حاجة تلقاه هنا. هذا القسم تاع الحمام اللي مولف ندير لكم عليه ال live. شوفوا خوتي ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا خوتي ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا خرج كامل الحمام، شوفوا تجي داخلو يهرب كل. شوفوا ما شاء الله، ولا فراخ، فراخ صغيرة خوتي. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا هاد الأفراخ. ما شاء الله تبارك الرحمن. نرجعهم لدارهم. هذه هي. جولة بسيطة في شوفوا هذا ثاني، الله يبارك ما شاء الله. هذه هي خوتي، نشط بيضة هنايا نفست عليها بلا ما نفرق. شوف نفست عليها، شوف هادو بيضين في الأرض ثاني ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه هي جولة خفيفة في المزرعة مع مربي الحيوانات. الله يبارك الطوطا في الصباح، الطوطا مع الصباح. شوفوا كيفاش داير المنظر، ما مخرج كيما هكا، حياة بسيطة الحمد لله. اللي شاهد الفيديو يحطنا لايك واشتراك، بارك الله فيكم. تحية لكم، تحية لكل المتابعين، تحية لكل المتابعين والمتابعات. شكرا لكم على التفاعل. هذا فيديو خفيف خفيف ظريف، متنساوش تتابعونا وتشتركوا في القناة وتفرجوا الفيديو الاخر خوتي. مع السلامة. انا الاخر، انا لحقنا الاخر. مع السلامة.